السلام عليكم. الدرس ديال اليوم l'article défini أداة المعرفة. Les articles définis simples sont يعني كذلك هاد l'article défini تينقسم إلى قسمين بالنسبة les articles définis simples. بالنسبة للأداة المعرفة البسيطة معروفين اللي هما le ولا ولي le لا لي. ناخدو التعريف ديال كل وحدة. بالنسبة لو إمتى تنستعمل لو؟ تنستعملها للمفرد المذكر، للمفرد المذكر pour le masculin singulier. يعني ناخدو واحد المثال لو ليفر، لو ليفر هنايا لو ليفر هو الكتاب يعني مذكر. يعني هنايا أداة المعرفة le pour désigner le masculin singulier يعني للمفرد المذكر. لا تنسوا الضغط على زر تفعيل الجرس والاشتراك في القناة ليصلكم الجديد إن شاء الله. ندوز دابا l'article défini لا. l'article défini لا بالنسبة لا تنستعملوها pour le féminin singulier يعني للمفرد المؤنث. يعني بالنسبة للمؤنث تنستعملو لا. لا ناخدو مثال على ذلك لا كلاس الفصل، لا كلاس الفصل. يعني هنايا لا للتأنيث pour le féminin singulier، le féminin singulier للمفرد المؤنث. ندوزو دابا الأبوستروف الفتحة. Il remplace le ou la devant une voyelle ou une H muette. Il remplace la le ou la يعني تتعوض لينا le ولا لا أمام une voyelle أو une H muette. une voyelle يعني les voyelles عندنا هما كاينين ستة، كاينين ستة هما اللي هما A E O U Y وكذلك I. وكذلك il remplace une H muette devant une H muette يعني كذلك الفتحة تجي أمام H muette بحال لوم. ناخدو أمثلة باش نزيدو نفهمو. بالنسبة للفتحة أو الأبوستروف تأتي قبل الاسم المفرد المذكر أو المؤنث المبدوء بحرف متحرك لي فويال أو اش الغير المنطوقة اش ميات. مثال على ذلك ليليف التلميذ. يعني هنايا تنقول ليليف ما تنقولش لو إليف. لو إليف اون دي ليليف اي نون لو إليف. يعني هنايا إليف عندنا مسبوقة بأو كما قلت لكم هي فويل. وهنا القاعدة كتقول لينا ال apostrophe remplace le ou la devant une voyelle يعني تأتي قبل الاسم المذكر والمؤنث المبدوء بحرف متحرك، بحرف متحرك فويل. يعني هنا إليف عندنا مبدوء بفويل إذن غادي ندير الأبوستروف. أو كذلك اش الغير منطوقة لوم. لوم هنايا تنقولو لوم ما تنقولوش لو أوم. لو أوم تنقول لوم يعني تنحذف كذلك هنايا الصورة ليماج إي. كذلك هنايا إي سيت اون فويل إي. ليماج اون دي ليماج اي نون لا إيماج. يعني هنايا الأبوستروف تأتي قبل الاسم المفرد أو المذكر أو المؤنث المبدوء بحرف متحرك. الحروف المتحركة أ أو I O
U et Y يعني كاينين 6. بالنسبة لي pour le pluriel بالنسبة لي تنستعملوها للجمع سواء جمع مذكر أو سواء جمع مؤنث. ناخذ مثال على ذلك les livres الكتب. يعني هنايا لي تنستعملوها بالنسبة للجمع، ممكن يكون جمع مؤنث وكذلك ممكن يكون جمع مذكر، يعني تنستعملوها في النوعين للمؤنث وكذلك للمذكر فقط في الجمع. بالنسبة هنا كذلك المثال الثاني لي كلاس الفصول. ناخذ دي زيكزامبل. On travaille mieux le matin que le soir. On travaille mieux le matin que le soir. يعني هنايا le matin et le soir هنايا هادو c'est un article défini masculin singulier مفرد مذكر، يعني له تشير إلى المفرد المذكر. نحن نعمل بشكل أفضل في الصباح أكثر من le soir المساء. Un autre exemple ناخذ مثال ثاني على ذلك. Voici les nouveaux livres de lecture. Voici les بالنسبة كما قلت لكم لي تنستعملوها لو بلوريال الجمع، سواء هذا الجمع يكون يا إما مفرد أو مذكر، يعني ما عندناش مشكل. Voici les nouveaux livres de lecture. ها هي لي الكتب les nouveaux livres الكتب الجديدة للقراءة. Un autre exemple. J'ai pris la lettre de grand-mère. J'ai pris la يعني لا هنايا استعمال ديالها تشير إلى le féminin singulier المفرد المؤنث. J'ai pris la lettre de grand-mère. تسلمت، يعني هنايا j'ai pris c'est le verbe prendre في le passé composé، يعني يا إما تسلمت ولا أخذت الرسالة. لا كذلك هنايا لا الرسالة من جدتي. تسلمت أو أخذت الرسالة من جدتي. ندوزو دابا les articles définis contractés، يعني أدوات التعريف المدغمة. بالنسبة لأدوات أو أداة التعريف المدغمة أ أو يعني كيفاش تنحصلو على أو، يعني العملية جد بسيطة. تنديرو أ يعني حرف الجر زائد لو هنايا هو l'article défini simple. يعني هنايا أ بلس لو est égal أو، يعني حرف جر زائد article défini simple تعطينا أو. ناخدو مثال على ذلك باش نزيدو نفهمو أكثر. Je vais au jardin. يعني هنايا ما يمكنش نقول je vais à le jardin. يعني هنايا الكلام تيكون شوية ركيك، لذلك تنستعملو أداة التعريف المدغمة أو. je vais au jardin.
كذلك إلا بغينا نحصلو على O A U X العملية بسيطة A préposition زائد لي بلس لي هنايا article défini simple. يعني هنايا كما شرنا سابقا لي ممكن للمذكر وممكن للمؤنث. يعني إلا بغينا نحصلو على أداة الإدغام أو AUX تنديرو هاد العملية A بلس لي إيتيغال أو. يعني عمرنا في اللغة الفرنسية غادي نلقاو شي جملة فيها A بلس لي A زائد لي. يعني ناخدو واحد المثال باش نزيدو نفهمو أكثر أداة الإدغام أو AUX. Exemple, je parle aux élèves. Je parle aux élèves. أتكلم مع التلاميذ. يعني هنايا ما يمكنش نقول je parle à les élèves. Je parle à les élèves. يعني هنا الكلام تيكون واحد ركاكة وكذلك كيكون نطق شوية ثقيل. يعني je parle aux élèves. بالنسبة دو أداة الإدغام دو هي دو حرف الجر دو préposition دو زائد بلس لو أداة معرفة بسيطة. أداة المعرفة article défini simple تعطيونا دو. يعني دو حرف جر زائد أداة معرفة إتيغال تساوي دو أداة مدغمة. Par exemple, le livre du professeur. Le livre du professeur. يعني هنايا دو أداة المدغمة دو حصلنا عليها ب دو زائد لو دو بلس لو. كذلك دو حرف الجر دو بلس لي يعني article défini simple إتيغال تعطيونا دي أداة المدغمة دي. Le monde des merveilles. Exemple, le monde des merveilles. يعني ما يمكنش نقول le monde de les merveilles. يعني هنايا قمت درت واحد الإدغام le monde des merveilles. يعني أدوات المعرفة المدغمة O AU O AUX O D. بالنسبة لأدوات المعرفة الآخرين بحال A زائد لا A بلس لا دو بلس لا A بلس ال أبوستروف دو بلس ال أبوستروف هادو ما تنديروش ليهم إدغام. يعني تيبقاو كيما هما. يعني لا نقوم بإدغام هاته الأدوات أو هاته الحروف. يعني أ مع لا دو مع لا أي أ مع ال أبوستروف ودو مع ال أبوستروف لا يوجد إدغام. يعني ما يمكنش نديرو ليهم إدغام. Exemple, je vais à la maison. Je vais à la maison. Je vais à l'école. يعني هنايا أ مع لا كذلك أ مع الأبوستروف. يعني لا يوجد إدغام. مثال ثاني le livre de la fille. Le livre de la fille. Le livre de l'élève. de مع لا وكذلك de مع الأبوستروف. يعني الأدوات اللي تنقوم بالإدغام ديالها هي أ مع لو وكذلك أ مع لي وكذلك دو مع لو و دو مع لي. ريزومي خلاصة بالنسبة لي زارتيكل ديفيني عندنا دو تيب لي زارتيكل ديفيني سامبل اللي هما لو لا الأبوستروف اي لي. بالنسبة لي زارتيكل ديفيني كونتراكتي او avec x du et